السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ كنشكروا الناس القدام وكنشكروا الناس الجداد، ومرحبا بكم وسهلا. واللي دخل يدير اللايك والاشتراك ويفعل الجرس. ونبداو بسم الله. نبداو برج الحوت. نبداو بسم الله. خصكم ديروا اللايكات، كاين منكم اللي كيتفرج وما كيديرش اللايك. ديروا اللايكات باش تطلعوا شويه القناه، باش تبان حتى هي. اللي ما تفرج يتفرج. ونبداو بسم الله برج الحوت. برج الحوت عندكم واحد العلاقه، علاقه بحال ما عندهاش، بحال غامضه وما عندهاش ملامح، ولكن شديتو واحد الفتره طويله انكم بحال ما بحال ما كتبوحوش لبعضياتكم. ولكن ان شاء الله برج الحوت، هذا الشخص هذا غيجي يبادر لك وغادي يقول لك، ولكن هو ماشي برج الحوت، المرأة هي اللي برج الحوت. البعض منكم كاينين مطلقين وكاينين مازال ما تزوجوا، هما اللي غتبان لهم ان شاء الله. تبان لهم العلاقه غادي تبان ليه ان شاء الله. غادي يهضروا مع بعضياتهم في العلاقه ديالهم، وغادي تبان، غادي يبان لها ملامح. برج الحوت، عندك واحد الطريق بحال كنتي مليتي، كانت عندك واحد الخيبه ديال الامل، ولكن بحال كنتي كتمنى شي حاجه تجي في وقتها وما جاتش، ولكن مفتوحه لك الطريق في هادشي اللي فقدتي فيه الامل. وعندك واحد الاخبار زينه ان شاء الله غادي تجي. شي حاجه كتخص مستقبلك المهني ولا المادي. عندك واحد القضاء ديال الامر، غيقضي لك الله قضاء امر. الحاجه زينه جايه ان شاء الله في طريقك. البعض منكم بحال البعض منكم فاقد الحنين، فاقد الحب، وبحال البعض منكم فاقد الانجاب. ان شاء الله البعض منكم غادي يسعد بالانجاب وبالحمل. كيبان لك هنايا واحد السر والجنين، الا علمتو به كاين ان شاء الله، والا ما علمتو به غادي تعلموا انكم حامل. كاين شي حد انك بحال كنتي بغيتي تقابل واحد الشخص، بحال هاد الشخص هذا اللي كنتي كتفكر فيه عنده واحد الضائقه ديال المال بزاف. هو عنده واحد الحمل بزاف، واحد الشخص مسؤول، بحال مسؤول من عيلتو من اسرته، دا اللي كتفكر فيه. الشخص هذا واخا هو بعيد كيراقبك بزاف، وغادي غادي غادي تكون مقابلة بينك وبينه. برج الحوت عندكم ارتباط، عندكم واحد الطاقة ديال الارتباط. الشخص هذا كتحانيه ولكن نيته صافية. نتوما كتنتظروا الاستقرار والستر. بعض منكم غادي يكون عنده ارتباط. هذا الشخص هذا اللي كتحانيه جاي. بعض منكم وقع عليه شي ظلم، ولكن غير المقربين منك مقرب لك بزاف، أهل الزوج ولا أهل الزوجة. البعض منكم عنده كبرياء، بحال عندك كتحسد على هاد الشي. عندك كلامك، واحد الانسان ما كتكلمش بزاف، بحال كيقولوا ما كتكلمش بزاف، كيقولوا عندك كبرياء. انت واحد الشخص قليل كلامك، بحال فين كيشوفوك انك ما كتكلمش بزاف كيقولوا انك مغرور، واحد الانسان مغرور. عندك واحد الدائرة ديال العلم، اما كتكتب بزاف ولا عندك شي حاجة للعلم، ولا كاينة شي حاجة ان شاء الله غادي توصل ليها، شي حاجة كتكبرها.
بحال مازلت كتعلم واخا كبير في السن، كاينين ملي كبر السن كتقلبو الخبرة، كتكبر شي حاجة، كاين شي حد بحالي لا شي حاجة فوق راسو، هو ما شايفك بحال مسحور، عندو الطاقة السلبية، مسحور، واحد الشخص مسحور. بحال إلا هاد الشخص هذا شي حد قريب منو من عايلتو ولا قريب من سميتو، أنه ممخليش يقرب منك، كتحلمي أنه هاد بحال كتقولي كيفكر فيا وغيجيني، ولكن هوايا بحال غير كيما قربتي نتي هو كيبعد، بحال هاد المرا هادي لي قريبة ليه كتكلملو بزاف، بحال كيسمع ليها بزاف، داكشي علاش الزن على الودان أمر من السحر كما كيقولو. عندك واحد المسؤوليات بزاف وغادي إن شاء الله غتشتغل، بحال كتسدد شي حاجة معرف ديون ولا شي حاجة كتسددها. بحال نتوما اللي كتسمعوني عندكم مسؤولين على شي أسرة، بحال نتا هو المسؤول عليها، حاجة بغيتي تشريها بالمال وكتفكر بحالاش تشريها بهاد المال، من فين غيجيلك هاد المال، كاين شي حد قريب منك من عايلتك أنه محبوس، بحال خاصو دعم نفسي، شي حد قريب منك متقيد بالسحر، هاد الشخص بحال الحالة ديالو سيئة بزاف، هاد الشخص بحال في طريقو الحمد لله في النصر، وغيتحرر من هاد الطاقة السلبية، بحال إلا هاد الشخص غير مظلوم ولكن مأزم مسكين نفسيا. برج الحوت قبطي واحد الموقف، بحال بحال عندك واحد الغيرة بزاف بزاف، وما تفكرش بزاف، كتفكر في حد ولكن ما تفكرش فيه بزاف، بحال كاين واحد السوء ديال الظن، بحال شي حد كيفكر أنك بغيتي تبلعي منو راجلو ولا خطيبو ولا شي حاجة، ولكن نتي نيتك صافية، بحال سوء الظن من وراك، بحال كيغيرو منك، وبهادشي كنوثقو. كنشكر الناس قدام وكنشكر الناس جداد، واللي دخل دار لايك وفعل القناة، ومرحبا بكم وسهلا.